لم تكن الحرب العالمية الثانية مجرد صراع عسكري بين قوى عظمى، بل كانت مختبراً قاسياً أعيد فيه تشكيل العالم من جذوره. حدود تهاوت وإمبراطوريات انهارت وأفكار خرجت من تحت الركام، إما منتصرة تفرض نفسها أو مدفونة إلى الأبد. في أقل من 6 سنوات تغير معنى القوة جذرياً، وتحولت الحرب من مواجهة جيوش في ساحات القتال إلى صدام عقول ومصانع وعلوم وإرادات سياسية لا تعرف التراجع ولا تعترف بالحدود. في هذا الوثائقي لن نستعرض أحداث الحرب العالمية الثانية بوصفها ذكريات بعيدة، بل سنقرأها باعتبارها الأساس الذي تشكل عليه عالمنا الحديث، من توازنات القوة الدولية إلى مفهوم الردع، وصولاً إلى ذلك الخوف الكامن من اندلاع حرب شاملة جديدة قد لا تبقي شيئاً بعدها. وقبل أن نبدأ رحلتنا في هذا التاريخ المصيري، ندعوك إن كان هذا المحتوى يهمك إلى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل جديد، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب دعماً لنا ولمحتوى وثائقي نحرص أن يكون عميقاً، موضوعياً وخالياً من التهويل. والآن دعونا نبدأ. بعد انهيار فرنسا، بدت أوروبا الغربية وكأنها خرجت من المعادلة. لم يبقى في مواجهة ألمانيا سوى جزيرة واحدة تقف منفردة خلف بحر ضيق، لكنها تمتلك ما لا يظهر على الخرائط: قراراً سياسياً بعدم الاستسلام مهما كان الثمن. معركة بريطانيا لم تكن معركة احتلال تقليدية، بل صراع سيطرة على السماء، لأن من يملك الجو يفرض شروطه على البر والبحر. القيادة الألمانية كانت تدرك أن غزو بريطانيا برا مستحيل دون تحييد سلاحها الجوي. الخطة كانت واضحة: تدمير سلاح الجو الملكي، شل المطارات، وضرب البنية التحتية، ثم فرض التفوق الجوي الكامل. هذه المرحلة لم تكن جانبية، بل الشرط الأساسي لأي اجتياح محتمل. هنا للمرة الأولى واجهت الحرب الخاطفة حدودها الطبيعية. في صيف عام 1940 بدأ الهجوم الجوي الألماني بشكل منظم. الطائرات الألمانية امتلكت خبرة قتالية واسعة بعد حملات أوروبا، وكانت واثقة من قدرتها على الحسم السريع. في المقابل، كانت بريطانيا تعاني نقصاً عددياً في الطائرات والطيارين، لكنها عوضت ذلك بعنصر حاسم لم تقدره القيادة الألمانية حق تقديره: منظومة دفاع جوي متكاملة. بريطانيا لم تعتمد على الطيار وحده، بل بنت شبكة مترابطة من الرادارات، مراكز القيادة والاتصال السريع. الرادار لم يكن اختراعاً ثورياً بحد ذاته، لكن طريقة دمجه في القرار العسكري كانت غير مسبوقة. الطائرات البريطانية لم تقلع عشوائياً، بل عند الحاجة فقط، وباتجاه محدد وبزمن محسوب. هذا منحها أفضلية استنزافية واضحة رغم تفوق العدو العددي. المعارك الجوية لم تكن مجرد اشتباكات بين طائرات، بل سباقاً بين العقول والموارد. الطيار البريطاني كان يعود أحياناً إلى المعركة أكثر من مرة في اليوم ذاته، بينما كان الطيار الألماني إذا أسقط فوق بريطانيا يدخل الأسرى ويخرج من الحرب نهائياً. هذا الفارق الظاهري الكبير كان حاسماً على المدى المتوسط. القيادة الألمانية ارتكبت خطأ استراتيجياً عندما غيرت أهدافها. بدل الاستمرار في ضرب المطارات ومراكز القيادة، تحول القصف إلى المدن. هذا القرار لم يتخذ بدافع عسكري بحت، بل نتيجة تداخل السياسة والرغبة في كسر المعنويات والرد على قصف بريطاني سابق. النتيجة كانت عكسية: البنية الدفاعية البريطانية التقطت أنفاسها، وسلاح الجو الملكي أعاد تنظيم صفوفه. قصف المدن لم ينهي إرادة البريطانيين، بل وحد المجتمع خلف فكرة الصمود. المدنيون أصبحوا جزءاً من المعركة، ليس بالسلاح بل بالتحمل والاستمرارية. الاقتصاد لم يتوقف،
الإنتاج استمر والحكومة لم تتراجع. للمرة الأولى فشلت آلة الحرب الألمانية في فرض إرادتها بالقوة وحدها. معركة بريطانيا كانت أول هزيمة استراتيجية حقيقية لألمانيا النازية. لم تسحق قواتها ولم تدمر صناعتها، لكنها فشلت في تحقيق هدفها الأساسي، السيطرة الجوية. هذا الفشل غير مسار الحرب بأكمله. بريطانيا بقيت في الحرب لتصبح لاحقاً قاعدة انطلاق لكل العمليات الكبرى في أوروبا الغربية. والأهم من ذلك أن هذه المعركة أثبتت أن التفوق لا يقاس بالعدد فقط، بل بكفاءة التنظيم ووضوح القيادة وحسن استغلال التكنولوجيا. الحرب الخاطفة التي أسقطت دولاً في البر توقفت عند حدود السماء البريطانية. ومع توقف التقدم الألماني غرباً، بدأ التفكير في مسرح جديد للحرب بعيداً عن أوروبا. في المحيط الهادئ كانت قوة أخرى تعد لضربة ستغير موازين الصراع عالمياً وتفتح فصلاً جديداً من الحرب، ضربة ستقع في مكان لم يتوقع أحد أن يكون الشرارة. قبل دخول الولايات المتحدة الحرب العالمية الثانية، كانت واشنطن تمشي على حبل دقيق بين العزلة والتورط. الرأي العام لم يكن راغباً في حرب جديدة بعد تجربة الحرب العالمية الأولى، والسياسة الرسمية ركزت على الدعم غير المباشر للحلفاء دون اشتباك مباشر. لكن في الطرف الآخر من العالم كانت اليابان قد وصلت إلى قناعة حاسمة: التوسع الإمبراطوري لا يمكن أن يستمر دون صدام مع القوة الأمريكية. اليابان منذ ثلاثينيات القرن الماضي كانت تخوض حرب استنزاف طويلة في الصين، وتعتمد بشكل شبه كامل على استيراد النفط والمواد الخام. العقوبات الاقتصادية الأمريكية وخصوصاً حظر النفط وضعت طوكيو أمام خيارين لا ثالث لهما: التراجع عن مشروعها التوسعي أو توجيه ضربة استباقية تخرج الولايات المتحدة من المعادلة مؤقتاً. القيادة اليابانية اختارت الطريق الأخطر. بيرل هاربر لم تكن هدفاً عشوائياً. القاعدة البحرية الأمريكية في هاواي كانت القلب النابض للأسطول الأمريكي في المحيط الهادئ. تعطيل هذا الأسطول ولو لفترة محدودة كان يفترض أن يمنح اليابان حرية الحركة للسيطرة على جنوب شرق آسيا وتأمين الموارد التي تحتاجها لمواصلة الحرب. الخطة بنيت على عنصر المفاجأة الكاملة وسرعة التنفيذ والانسحاب قبل الرد. في صباح يوم أحد من كانون الأول عام 1941 انطلقت الطائرات اليابانية على موجتين متتاليتين. خلال ساعات قليلة تعرضت السفن الأمريكية لأضرار جسيمة، ودمرت طائرات وهي رابضة على الأرض، وسقط مئات القتلى. من الناحية التكتيكية البحتة بدا الهجوم ناجحاً بل مذهلاً في دقته وتنسيقه. لكن خلف هذا النجاح السريع كانت هناك ثغرات استراتيجية قاتلة. حاملات الطائرات الأمريكية لم تكن موجودة في القاعدة لحظة الهجوم، والبنية التحتية الحيوية مثل خزانات الوقود وأحباض الصيانة لم تدمر. الأهم من ذلك أن الضربة لم تنهي القدرة الأمريكية بل أيقظتها. الصدمة التي أحدثها الهجوم لم تربك القيادة الأمريكية، بل وحدت الداخل السياسي والشعبي بشكل لم يسبق له مثيل. خلال أيام تحولت الولايات المتحدة إلى دولة تعبئة شاملة. الصناعة بدأت تعمل بوتيرة غير مسبوقة، والقرار السياسي أصبح واضحاً: الحرب ليست خياراً بل ضرورة وجودية. من منظور أوسع، بيرل هاربر غيرت طبيعة الحرب العالمية الثانية نفسها. الصراع لم يعد أوروبياً في جوهره، بل أصبح حرباً عالمية حقيقية تمتد من المحيط الأطلسي إلى المحيط الهادئ. دخول الولايات المتحدة قلب موازين القوى الصناعية والاقتصادية، وأدخل عنصراً لا يمكن لأي محور تجاهله. القيادة اليابانية راهنت على أن الضربة ستكسر إرادة الأمريكيين وتدفعهم إلى التفاوض. هذا الرهان كان مبنياً على قراءة خاطئة للخصم. ما حدث هو العكس تماماً. المجتمع الأمريكي التحق بالحرب بإجماع شبه كامل، وبدأ مساراً طويل سينتهي في قلب اليابان نفسها.
بيرل هاربر لم تكن مجرد هجوم مفاجئ، بل خطأ استراتيجي ضخم مغطى بنجاح تكتيكي. الضربة الأولى كانت موجعة، لكنها فتحت الباب أمام حرب لا تملك اليابان الموارد الكافية لتحملها على المدى الطويل. ومع دخول الولايات الحرب لم يتأخر الرد. في مياه المحيط الهادئ ستقع مواجهة ستحسم اتجاه الصراع البحري بالكامل، مواجهة ستثبت أن الحرب لم تعد تحسم بالقوة العددية وحدها، بل بالمعلومة والتوقيت والقرار الصحيح. هناك، عند جزيرة صغيرة تدعى ميدواي، ستتغير قواعد اللعبة. بعد الضربة التي تلقتها الولايات المتحدة في بيرل هاربر، بدأ التفوق الياباني في المحيط الهادئ شبه مطلق. الأسطول الإمبراطوري الياباني كان يتحرك بثقة، يوسع نطاق سيطرته ويعتمد على سلاح جديد غير طبيعة الحرب البحرية: حاملات الطائرات. في المقابل، كانت الولايات المتحدة تعيد ترتيب أوراقها بهدوء، بعيداً عن الاستعراض، مستندة إلى عنصر سيثبت أنه أخطر من أي قطعة سلاح: المعلومة. القيادة اليابانية رأت أن الوقت مناسب لتوجيه ضربة نهائية تقضي على ما تبقى من القوة الأمريكية في المحيط الهادئ. الهدف كان جزيرة ميدواي، موقع صغير من حيث الجغرافيا، لكنه بالغ الأهمية من حيث الموقع الاستراتيجي. السيطرة عليه كانت ستفتح الطريق نحو تهديد مباشر للأراضي الأمريكية، وتجبر واشنطن على القبول بواقع جديد في المحيط. لكن ما لم تكن اليابان تعلمه أن الأمريكيين كانوا قد فكوا جزءاً كبيراً من الشفرة البحرية اليابانية. هذه المعلومة غيرت كل شيء. المعركة من حيث الجوهر لم تكن كميناً عسكرياً فقط، بل كميناً استخباراتياً بامتياز. الولايات المتحدة عرفت متى وأين سيأتي الهجوم، وبنت خطتها على هذا الأساس. في حزيران من عام 1942 التقت حاملات الطائرات في واحدة من أخطر المواجهات البحرية في التاريخ. لم تتبادل السفن القصف المباشر، ولم ترى أطقمها بعضها بعضاً. المعركة دارت في السماء، عبر طائرات أقلعت من مسافات بعيدة، تبحث عن هدف قد يظهر أو يختفي خلال دقائق. اللحظة الحاسمة جاءت عندما وجدت حاملات الطائرات اليابانية في وضع بالغ الهشاشة. طائراتها كانت على الأسطح، تعاد تزويدها بالوقود والذخيرة في انتظار موجة جديدة من الهجوم. في هذا التوقيت بالذات وصلت الطائرات الأمريكية. خلال وقت قصير تحولت 3 حاملات يابانية إلى كتل من نار. لاحقاً ستدمر حاملة رابعة، لتفقد اليابان عماد قوتها البحرية الضاربة. الخسارة لم تكن مادية فقط، بل بشرية ومعنوية. اليابان لم تخسر سفناً فحسب، بل فقدت نخبة من طياريها المدربين، وهم مورد لا يمكن تعويضه بسرعة. في المقابل، كانت القدرة الصناعية الأمريكية قادرة على تعويض الخسائر خلال فترة قصيرة نسبياً. هنا بدأ ميزان الحرب يميل بوضوح. معركة ميدواي أنهت مرحلة الهجوم الياباني الواسع، وحولت الحرب في المحيط الهادئ من توسع سريع إلى صراع استنزاف طويل. منذ تلك اللحظة أصبحت اليابان في موقع الدفاع، تحاول الحفاظ على ما تبقى، بينما انتقلت المبادرة تدريجياً إلى الطرف الآخر. الأهمية الحقيقية لميدواي لا تكمن فقط في عدد السفن الغارقة، بل في الدرس الذي رسخته. الحروب الحديثة لا تحسم بالقوة وحدها، بل بالمعلومة الدقيقة والتوقيت الصحيح والقدرة على اتخاذ القرار في اللحظة المناسبة. معركة واحدة استغرقت أياماً قليلة غيرت مسار الحرب في نصف الكرة الأرضية. ومنذ تلك اللحظة بدأت آلة الحرب الأمريكية تتحرك بثبات، جزيرة بعد جزيرة، قاعدة بعد قاعدة، لكن في مكان آخر من العالم وعلى جبهة مختلفة تماماً. كانت حرب من نوع آخر تتشكل، حرب برية شرسة سيدفن فيها وهم التفوق الألماني إلى الأبد في مدينة ستالينغراد.
لم تكن هيروشيما مجرد مدينة يابانية أضيف اسمها إلى قائمة الضحايا في حرب عالمية طاحنة، بل كانت لحظة فاصلة في تاريخ الإنسان نفسه، لحظة انقسم فيها الزمن إلى ما قبل القنبلة وما بعدها. في صباح صيفي هادئ، لم تكن الحرب على وشك أن تنتهي فقط، بل كانت قواعد الحرب ذاتها تعاد كتابتها من الصفر. ما قبل الانفجار سباق العقول لا الجيوش. مع اقتراب الحرب العالمية الثانية من نهايتها في أوروبا، لم تكن الولايات المتحدة تفكر فقط في هزيمة اليابان، بل في كيفية إخضاعها دون خسائر بشرية أمريكية هائلة. التقديرات العسكرية لغزو الجزر اليابانية كانت مرعبة، مئات آلاف القتلى وربما أكثر. هنا لم يعد السؤال هل ننتصر، بل أصبح كم سندفع ثمن هذا الانتصار؟ في الخفاء كان مشروع مانهاتن قد قطع شوطا طويلا، آلاف العلماء، مليارات الدولارات، وسباق محموم ضد الزمن وضد احتمال أن يمتلك الخصم السلاح نفسه. لم يكن السلاح النووي مشروعا عسكريا فحسب، بل رهانا فلسفيا. هل يحق للإنسان أن يصنع أداة قادرة على محو مدينة في لحظة؟ 6 أغسطس، لحظة لا عودة بعدها. في تمام 8:15 صباحا سقطت القنبلة. لم يسمع أهل هيروشيما صوت إنذار مختلف عن المعتاد. لم يكن هناك سرب قاذفات ولا قصف تمهيدي، طائرة واحدة فقط في السماء. بعدها ضوء أبيض أعمى الأبصار، حرارة تفوق حرارة الشمس، وموجة صدم حولت البشر إلى ظلال محفورة على الجدران. في أقل من ثانية انتهى كل ما يعرفه سكان المدينة عن الحياة. لا جيوش تواجه جيوشا، لا خنادق، لا اشتباكات، مدينة كاملة أبيدت بضغطة زر. ما بعد الانفجار، الصدمة التي شلت العالم. لم تستوعب القيادة اليابانية فوراً ما حدث. التقارير كانت متناقضة والدمار غير مفهوم. كيف تمحى مدينة كاملة دون قصف متواصل؟ كيف يختفي كل شيء ويبقى الفراغ؟ وعندما وصلت الحقيقة، لم تكن الحقيقة عسكرية فقط، بل وجودية. بعد أيام جاءت ناغازاكي. لم تعد القنبلة تحذيراً، بل تأكيداً. الولايات المتحدة لا تملك سلاحاً جديداً فحسب، بل تملك القدرة على إنهاء أي حرب، وربما إنهاء الحضارة نفسها. استسلام اليابان لم يكن مجرد هزيمة عسكرية، بل اعترافاً بأن ميزان القوة العالمي انقلب نهائياً. هل أنهت القنبلة الحرب فعلاً؟ نعم، أنهت الحرب العالمية الثانية، لكنها فتحت حرباً من نوع آخر، حرب الخوف. منذ تلك اللحظة لم يعد الصراع بين الدول يقاس بعدد الجنود أو الدبابات، بل بعدد الرؤوس النووية. لم يعد الهدف الانتصار، بل الردع. لم تعد الحرب تخاض، بل تمنع، خوفاً من نهايتها المطلقة. هيروشيما لم تكن نهاية، بل بداية الحرب الباردة، سباق التسلح، مفهوم الدمار المتبادل المؤكد، وتحويل العالم إلى رهينة زر أحمر. البعد الأخلاقي، جرح لم يلتئم. حتى اليوم لا يوجد إجماع أخلاقي حول القنبلة. هناك من يقول إنها أنقذت أرواحاً بإنهاء الحرب سريعاً، وهناك من يرى أنها جريمة لا يمكن تبريرها، لأن الضحايا كانوا مدنيين، ولأن السلاح تجاوز كل حدود التناسب. لكن الحقيقة القاسية هي هذه: القنبلة لم تصنع لأن الإنسان شرير فقط، بل لأن العلم تقدم أسرع من أخلاقه، ولأن السياسة حين تخاف لا تفكر إلا بالنتائج، لا بالثمن الإنساني. هيروشيما كرسالة دائمة. اليوم هيروشيما ليست مدينة منكوبة فقط، بل تحذيراً دائماً. تحذيراً من عالم يملك قوة تفوق حكمته، ومن حضارة تستطيع تدمير نفسها أسرع مما تستطيع إنقاذها.
السلاح الذي أنهى الحرب لم يجلب السلام، بل جلب توازن الرعب، والعصر الجديد الذي بدأ في ذلك الصباح لم يكن عصر انتصار، بل عصر سؤال مفتوح لم يجب عنه بعد. هل تعلم الإنسان من هيروشيما أم أنه فقط تعود عليها؟ لم تكن ستالينغراد مدينة عادية في حسابات الحرب، ولم تكن مجرد نقطة على نهر الفولغا. ما جرى هناك كان تحولاً جذرياً في طبيعة الصراع على الجبهة الشرقية، حيث اصطدمت عقيدة الحرب الخاطفة بواقع لا يرحم، مسافات شاسعة، مناخ قاس، وعدو لا ينهار بالصدمة الأولى. في ستالينغراد لم تهزم ألمانيا عسكرياً فحسب، بل انكسر وهم التفوق الذي لا يقهر. مع بداية الهجوم الألماني على الاتحاد السوفيتي كانت الخطة تقوم على الحسم السريع. القيادة النازية افترضت أن الجيش الأحمر سيتفكك كما تفككت جيوش أوروبا الغربية، لكن ما حدث كان مختلفاً. كلما تقدم الألمان شرقاً تمددت خطوط الإمداد وتآكلت القدرة على السيطرة، بينما كان السوفييت يتراجعون ببطء، يمتصون الضربة ويعيدون تنظيم أنفسهم في العمق. ستالينغراد كانت هدفاً استراتيجياً وسياسياً في آن واحد. السيطرة عليها تعني قطع طرق النقل على نهر الفولغا وفتح الطريق نحو حقول النفط في القوقاز. إضافة إلى ذلك، حملت المدينة قيمة رمزية ضخمة لأنها تحمل اسم الزعيم السوفيتي نفسه. هذا البعد الرمزي دفع الطرفين إلى التصعيد بلا حساب. عندما وصل الألمان إلى أطراف المدينة، تحولت الحرب إلى شيء لم يألفوه من قبل. لم تعد هناك جبهات واضحة ولا خطوط أمامية مستقرة. القتال أصبح داخل الشوارع، المصانع، الأقبية، وحتى الأنقاض. كل مبنى تحول إلى موقع دفاعي، وكل طابق إلى ساحة قتال. السوفييت اعتمدوا على سياسة الاقتراب الشديد من العدو، بحيث يفقد الطيران والمدفعية الألمانية فعاليتها. هذه الحرب التي سميت لاحقاً بحرب الجرذان استنزفت القوات الألمانية نفسياً وجسدياً. القيادة الألمانية المتمسكة بفكرة التقدم مهما كان الثمن دفعت بالمزيد من القوات إلى المدينة دون أن تحسم المعركة. في المقابل، كان السوفييت يخططون بهدوء لشيء أكبر. ستالينغراد لم تكن الهدف النهائي، بل الطعم. خلف خطوط القتال كانت جيوش احتياطية ضخمة تحصد في انتظار اللحظة المناسبة. تلك اللحظة جاءت مع الهجوم السوفيتي المعاكس الذي لم يوجه إلى قلب المدينة، بل إلى أجنحة الجيش الألماني المحمية بقوات أضعف من حلفائه. خلال وقت قصير أغلقت الحلقة حول الجيش السادس الألماني، واحدة من أقوى التشكيلات العسكرية في أوروبا، وجدت نفسها محاصرة بالكامل في مدينة مدمرة مع اقتراب فصل الشتاء. هنا تحول الخطأ الاستراتيجي إلى كارثة. القيادة العليا في برلين رفضت السماح بالانسحاب، متمسكة بفكرة الصمود حتى النهاية. الإمدادات الجوية التي وعد بها الجنود لم تكن كافية ولا واقعية في ظل الظروف الجوية القاسية. الجوع والبرد والأمراض بدأت تحصد الأرواح بوتيرة أسرع من القتال نفسه. الشتاء الروسي لم يكن مجرد عامل مناخي، بل سلاحاً قاتلاً. درجات الحرارة المتدنية شلت المعدات وأضعفت الأجساد، بينما كان السوفييت أكثر استعداداً وتحملاً. في الداخل تآكلت الروح المعنوية، وتحولت فكرة النصر إلى مجرد أمل بالبقاء على قيد الحياة. مع بداية العام التالي كان مصير الجيش المحاصر قد حسم. الاستسلام لم يكن خياراً مطروحاً سياسياً بداية، لكنه أصبح حتمياً عسكرياً. عندما توقفت المعركة كانت الخسائر البشرية صادمة. مئات الآلاف من الجنود خرجوا من المعركة بين قتيل وجريح وأسير. ما تبقى من الجيش السادس لم يعد جيشاً، بل شبها لتشكيل كان يعد من نخبة القوات الألمانية. ستالينغراد لم تكن مجرد هزيمة ميدانية، بل انكساراً استراتيجياً شاملاً. منذ تلك اللحظة فقدت ألمانيا زمام المبادرة على الجبهة الشرقية إلى الأبد. الاتحاد السوفيتي الذي كان يقاتل دفاعياً بدأ يتحول تدريجياً إلى الهجوم، مدعوماً بقدرة بشرية وصناعية هائلة.
الأثر النفسي للمعركة كان عميقا على الطرفين. في ألمانيا بدأ الشك يتسلل إلى صورة النصر المحتمل. في الاتحاد السوفيتي تحولت ستالينغراد إلى رمز للصمود والانتصار وأداة تحضير هائلة. العالم بأسره أدرك أن ميزان الحرب قد تغير، وأن سقوط النازية لم يعد احتمالاً ثورياً، بل مساراً بدأ يتشكل. في ستالينغراد انتهت مرحلة الحرب الخاطفة فعلياً. لم يعد بالإمكان حسم الحروب الكبرى بالسرعة والصدمة وحدهما. ما بدأ هناك كان حرباً استنزاف طويلة قاسية بلا هوادة، ستقود في النهاية إلى سقوط برلين نفسها. لكن قبل الوصول إلى تلك النهاية، كان على العالم أن يشهد لحظة أخرى مختلفة تماماً في معناها، لحظة احتفال لا تشبه ما سبقها، يوم النصر. في المراحل الأخيرة من الحرب العالمية الثانية، لم تعد المعارك تخاض فقط على الجبهات التقليدية، بل انتقلت بقوة إلى قلب المدن. دريسدن كانت واحدة من تلك المدن التي لم تعرف بكونها مركزاً صناعياً عسكرياً من الدرجة الأولى، بل اشتهرت بتاريخها الثقافي، عمارتها ومكانتها الرمزية داخل ألمانيا. ومع ذلك وجدت نفسها في شباط من عام 1945 في قلب واحدة من أكثر عمليات القصف إثارة للجدل في التاريخ الحديث. القرار بقصف دريسدن لم يأتي من فراغ، ولم يكن فعلا انتقاميا عشوائيا كما صور لاحقا في بعض السرديات. القيادة الحليفة كانت تنظر إلى المشهد الأوسع. الجيش الأحمر يتقدم بسرعة من الشرق، والجبهة الألمانية تتفكك، لكن شبكات النقل، الاتصالات ومراكز الإمداد داخل المدن لا تزال تعمل. دريسدن بحكم موقعها كانت عقدة مواصلات رئيسية تمر عبرها خطوط السكك الحديدية التي تنقل الجنود والعتاد نحو الجبهة الشرقية. القصف الجوي في تلك المرحلة من الحرب أصبح أداة استراتيجية لا تقل أهمية عن الجيوش البرية. الهدف لم يكن فقط تطمير المصانع، بل شل قدرة الدولة على الاستمرار في الحرب. هذا المفهوم المعروف بالقصف الاستراتيجي افترض أن ضرب المدن الكبرى سينهك الاقتصاد ويربك الإدارة ويكسر الروح المعنوية للسكان، وبالتالي يسرع النهاية. ما حدث في دريسدن تجاوز كل التوقعات. موجات متتالية من القاذفات ألقت حمولاتها في زمن قصير، مستهدفة قلب المدينة. الحرائق التي اندلعت لم تكن عادية، بل تفاعلت معا لتنشئ ما عرف لاحقا بالعاصفة النارية. الهواء نفسه أصبح جزءا من الحريق، يسحب بقوة نحو مركز اللهب، ويحول الشوارع إلى ممرات قاتلة. الدمار كان شاملا، أحياء كاملة اختفت، مبان تاريخية انهارت، والمدينة التي لم تكن مهيئة لمثل هذا الحجم من القصف تحولت خلال ساعات إلى مساحة من الرماد. المدنيون الذين لجأ كثير منهم إلى الأقبية ظنا أنها آمنة، وجدوا أنفسهم محاصرين بالنار أو مختنقين بالدخان. ما جرى لم يكن مجرد خسارة عسكرية، بل كارثة إنسانية بكل المقاييس. لكن السؤال الذي ظل يلاحق دريسدن لم يكن ماذا حدث، بل لماذا حدث بهذا الشكل؟ هل كان القصف ضرورة عسكرية أم رسالة سياسية أم استعراض قوة في لحظة كانت النهاية فيها قريبة أصلاً؟ الجدل لم يتوقف، لأن الإجابة لا يمكن أن تكون بسيطة. من منظور عسكري بحت، كانت المدينة جزءاً من منظومة لوجستية تدعم الجبهة، ومن منظور أخلاقي كان الثمن المدني فادحاً إلى درجة يصعب تبريرها. القصف كشف وجهاً آخر للحرب الحديثة. عندما تتحول المدن إلى أهداف، يختفي الخط الفاصل بين الجبهة والخلفية. المدني لم يعد بعيداً عن المعركة، بل أصبح داخلها سواء أراد أم لم يرد. دريسدن لم تكن الحالة الوحيدة، لكنها أصبحت الرمز الأشهر لهذا التحول. سياسياً، استخدمت الواقعة لاحقاً في معارك الذاكرة والتأويل. النظام النازي حاول استثمارها لتغذية خطاب المظلومية، بينما واجه الحلفاء أسئلة محرجة حول حدود القوة واستخدامها. بعد الحرب أصبحت دريسدن مثالاً يستدعى كلما طرح السؤال: هل كل ما هو ممكن عسكرياً مشروع أخلاقياً؟
الأهم من ذلك أن عاصفة دريسدن النارية عكست حالة الحرب في لحظاتها الأخيرة. لم تعد هناك حسابات طويلة المدى، بل رغبة في إنهاء الصراع بأسرع وقت ممكن، حتى لو كان الثمن باهظاً. الحرب عندما تصل إلى هذه المرحلة تكشف عن طبيعتها الحقيقية، آلة ضخمة تبتلع كل شيء دون تمييز دقيق. دريسدن لم تسقط ألمانيا، لكنها جسدت انهيار العالم القديم. المدينة التي كانت رمزاً للثقافة الأوروبية تحولت إلى شاهد صامت على ما يمكن أن تفعله الحرب الشاملة عندما تنفلت من كل القيود. وبعد أن خمدت النيران لم يبقى سوى السؤال معلقاً في الهواء: هل كان هذا القصف ضرورة نهائية لحرب وحشية، أم علامة على أن الحرب نفسها تفسد حتى المنتصرين؟ ومع تقدم الجيوش داخل الأراضي الألمانية لم تعد الحقائق تكتشف من الجو فقط. على الأرض خلف الأسلاك الشائكة كانت هناك أماكن ستغير فهم العالم للحرب إلى الأبد. هناك عند فتح الأبواب سيظهر وجه آخر للصراع، وجه لا يمكن للنار ولا للرماد أن يخفيه. في الفصل القادم سيبدأ الحديث عن تحرير معسكر بوخنفالد. بحلول شتاء عام 1944 كانت الحرب في أوروبا قد حسمت من حيث الاتجاه العام. القوات الألمانية تتراجع على كل الجبهات، والموارد تتآكل، والسماء لم تعد ألمانية منذ زمن. ومع ذلك اختارت القيادة النازية خوض مقامرة أخيرة، ليست لأن الظروف مواتية، بل لأن البدائل كانت معدومة. معركة الثغرة لم تكن خطة نصر حقيقية، بل محاولة لتمديد عمر النظام مهما كان الثمن. الفكرة الأساسية للهجوم كانت جريئة على الورق، ضربة مفاجئة عبر غابات الأردن، المنطقة نفسها التي شهدت اختراقاً ناجحاً في بداية الحرب، مع هدف الوصول إلى ميناء أنتويرب وقطع خطوط الإمداد عن قوات الحلفاء. لو نجح هذا السيناريو لكان قد أحدث شرخاً سياسياً وعسكرياً داخل معسكر الحلفاء، لكن بين الفكرة والتنفيذ كانت هناك فجوة هائلة في الإمكانات. ألمانيا التي بدأت الحرب بجيوش مدربة وموارد ضخمة دخلت هذه المعركة وهي تعاني نقصاً في الوقود، الذخيرة، وحتى الجنود المؤهلين. كثير من الوحدات التي زج بها في الهجوم كانت مزيجاً من محاربين مخضرمين وشباب لم يكملوا تدريبهم. التفوق العددي والجوي للحلفاء لم يختفي، بل كان ينتظر تحسن الطقس ليعود بقوة. الهجوم بدأ في ظروف جوية سيئة، ضباب كثيف وثلوج كثيفة حدت من فاعلية الطيران، وهو ما منح الألمان فرصة مؤقتة للتقدم. في الأيام الأولى فوجئت القوات الأمريكية وتراجعت بعض الوحدات، وظهرت على الخرائط تلك الثغرة التي ستمنح المعركة اسمها. بدا وكأن التاريخ يحاول إعادة نفسه، لكن هذه المرة كان السياق مختلفاً تماماً. القيادة الأمريكية بدل الانهيار أو الارتباك أعادت توزيع قواتها بسرعة. الوحدات المحاصرة صمدت في مواقعها وأبطأت التقدم الألماني. كل ساعة تأخير كانت تعمل ضد المهاجمين، لأن الوقت لم يكن في صالحهم، ولا الإمدادات ولا القدرة على التعويض. مع تحسن الطقس عاد الطيران الحليب إلى السماء، وبدأت المعادلة تميل بوضوح. القوافل الألمانية التي كانت تعاني أصلاً نقص الوقود أصبحت أهدافاً مكشوفة. الدبابات توقفت ليس بسبب القتال وحده، بل لأن الوقود نفد. هكذا تحول الهجوم الذي بني على السرعة والمفاجأة إلى تقدم بطيء قابل للكسر. الجانب النفسي للمعركة كان بالغ الأهمية. الجنود الألمان كانوا يقاتلون وهم يدركون أن هذه المحاولة قد تكون الأخيرة. الإيمان بالنصر لم يعد قائماً، بل استبدل بإحساس ثقيل بالواجب واليأس. في المقابل كان الجنود الحلفاء يقاتلون وهم يعرفون أن النهاية تقترب، وأن الصمود الآن سيسرع الخلاص. الخسائر التي تكبدتها ألمانيا في معركة الثغرة كانت فادحة، ليس فقط في الأرواح والمعدات، بل فيما تبقى من قدرتها الهجومية. هذه المعركة استنزفت آخر الاحتياطات المتحركة،
وأغلقت الباب على أي هجوم كبير لاحق. بعد انتهائها لم تعد ألمانيا قادرة على المبادرة، بل دخلت مرحلة الدفاع المتداعي حتى السقوط الكامل. معركة الثغرة أثبتت حقيقة قاسية في علم الحرب: الهجوم في لحظة الهزيمة لا يصنع معجزة، بل يسرع النهاية. الشجاعة الفردية لم تعوض سوء التخطيط، ولا الإرادة السياسية عوضت الفجوة الصناعية والعسكرية. عندما توقفت المعارك، كان الطريق إلى قلب ألمانيا مفتوحا على مصراعيه. القوات الحلفاء تقدمت بثبات بلا مخاطرات كبرى. النظام النازي فقد آخر أوراقه، وأصبح السقوط مسألة أسابيع. لكن الحرب لم تكن قد انتهت بعد، ولم تكن كل فصولها عسكرية بحتة. مع تقدم الجيوش بدأت الحقيقة الأكثر قتامة بالظهور. خلف خطوط القتال كانت هناك أماكن لم تقصف ولم تحاصر، لكنها شهدت أحد أكثر أوجه الحرب ظلمة. هناك في معسكرات الاعتقال سيتعرف العالم على حجم الجريمة، ومعها سيأتي فصل لا يقل قسوة: عاصفة دريسدن النارية. مع تقدم الجيوش داخل الأراضي الألمانية في الأشهر الأخيرة من الحرب، بدأ الحلفاء يواجهون واقعاً لم يكن حاضراً بوضوح في خططهم العسكرية ولا في خيال الرأي العام. الحرب التي عرفت بالدبابات والطائرات والجبهات المتحركة كشفت فجأة عن بعد آخر أكثر ظلمة وتنظيماً. معسكر بوخنفالد لم يكن استثناءً، بل كان أحد أوضح الأمثلة على نظام بني بعناية، لا لإدارة الحرب، بل لإدارة البشر كمواد قابلة للاستهلاك. بوخنفالد أنشئ في قلب ألمانيا، بعيداً عن خطوط القتال المباشرة، ما يعكس طبيعته الحقيقية. لم يكن معسكراً عشوائياً أو مؤقتاً، بل جزءاً من منظومة بيروقراطية دقيقة تهدف إلى الاحتجاز والاستغلال والإقصاء المنهجي. من دخله لم يكن ينظر إليه كأسير حرب بالمعنى التقليدي، بل كرقم داخل نظام صمم لإلغاء الفرد بالكامل. مع تقدم القوات الأمريكية نحو المنطقة، لم تكن القيادة العسكرية تتوقع ما ستجده. التقارير الاستخباراتية تحدثت عن معسكر اعتقال، لكن اللغة العسكرية لم تكن كافية لوصف الواقع. عندما فتحت الأبواب، لم يكن المشهد معركة انتهت، بل نظاماً كاملاً ما زال قائماً، ينتظر فقط أن يكشف. الناجون في بوخنفالد لم يكونوا جنوداً مهزومين، بل بشراً استنزفت أجسادهم وعقولهم خلال سنوات من الجوع والعمل القسري والعنف المنهجي. كثيرون لم يستطيعوا الوقوف، وبعضهم لم يفهم في البداية أن الحرب انتهت بالنسبة له. الحرية بعد زمن طويل من الإلغاء الكامل لم تكن مفهوماً سهل الاستيعاب. ما ميز بوخنفالد عن غيره أن جزءاً من نزلائه كانوا قد أنشأوا تنظيماً داخلياً سرياً حاول الحفاظ على الحد الأدنى من التضامن الإنساني وسط منظومة مصممة لكسر كل روابط البشر. هذا التنظيم لم يكن مقاومة مسلحة بالمعنى الكلاسيكي، بل محاولة للبقاء وتنظيم الحياة داخل الجحيم. عند لحظة التحرير كان هذا الداخل الهش أحد أسباب بقاء الآلاف أحياء. الصدمة لم تصب الناجون وحدهم، بل الجنود المحررين أيضاً. الجندي الذي خاض معارك طويلة ورأى الموت في ساحات القتال وجد نفسه أمام شيء مختلف تماماً. هنا لم يكن الموت نتيجة مواجهة، بل نتيجة سياسة. الجثث، الثكنات، السجلات، كل شيء يشير إلى أن ما جرى لم يكن فوضى حرب، بل إدارة محسوبة للمعاناة. تحرير بوخنفالد غير لغة الحرب نفسها. لم يعد ممكنا الحديث عن الصراع فقط بوصفه مواجهة بين دول. أصبح واضحا أن هناك جريمة ذات طابع مختلف، لا تقاس بعدد الدبابات ولا بخطوط الجبهة، بل بنية فكرية كاملة اعتبرت فئات من البشر فائضة عن الحاجة. هذا الاكتشاف فرض نفسه على السياسة والإعلام والقانون الدولي لاحقا. القيادة العسكرية الأمريكية وثقت ما وجدته بعناية. الصور، الشهادات والسجلات لم تجمع بدافع الانتقام، بل بدافع إثبات الحقيقة. كان هناك إدراك مبكر أن ما كشف لا يمكن أن يترك للتأويل أو النسيان. بوخنفالد لم يكن مجرد معسكر، بل دليلاً مادياً على أن الدولة الحديثة عندما تجرد من القيود الأخلاقية قادرة على تحويل القتل إلى إجراء إداري.
الأثر النفسي لتحرير المعسكر امتد إلى ما بعد الحرب. كثير من الناجون عادوا وهم يحملون صورة مختلفة تماماً عن معنى الانتصار. الانتصار لم يعد مجرد رفع علم أو توقيع استسلام، بل تحمل مسؤولية ما كشف ومنع تكراره. هذه التجربة كانت من الأسباب الرئيسية التي دفعت لاحقاً لصياغة مفاهيم جديدة في القانون الدولي تتعلق بجرائم ضد الإنسانية لا تسقط بالتقادم. بوخنفالد كشف أيضاً حدود الصمت. كثيرون في الداخل الألماني كانوا على علم بوجود المعسكرات ولو بشكل جزئي. التحرير وضع المجتمع بأكمله أمام مرآة قاسية. الجريمة لم ترتكب في الخفاء التام، بل في ظل نظام اعتيادي بموظفين، أوامر مكتوبة وسجلات رسمية. هذا الإدراك جعل مسألة المسؤولية جماعية لا فردية فقط. تحرير المعسكر لم ينهي معاناة الناجين فوراً. كثير منهم احتاج وقتاً طويلاً للتعافي، وبعضهم لم يتعافى أبداً. الحرب تركت أثرها داخل الجسد والعقل لا يمكن محوه بتوقيع أو خطاب، ومع ذلك كانت تلك اللحظة بداية استعادة الإنسان لاسمه وصوته ووجوده بعد أن كان رقماً خلف الأسلاك. بوخنفالد لم يكن نهاية الحرب، لكنه كان نهاية الوهم، وهم أن الصراع كان عسكريا فقط أو أن العنف كان نتيجة جانبية. ما كشف هناك أعاد تعريف معنى الشر المنظم، ووضع العالم أمام مسؤولية ثقيلة. المعرفة تلزم، والصمت بعد الكشف لم يعد ممكنا. ومع انكشاف هذا الوجه القاتم للحرب في أوروبا، كانت الأنظار تتجه إلى مسرح آخر، حيث كانت الحرب تستعد لتقديم خاتمتها الأكثر إثارة للجدل. في مدينة بعيدة بضغطة زر واحدة سيستخدم سلاح لم يشهد له التاريخ مثيلا، وسيفتح فصلا جديدا في علاقة الإنسان بالقوة. هناك في هيروشيما ستنتهي الحرب ويبدأ عالم مختلف تماما. عندما اندلعت الحرب العالمية الثانية، لم تكن الجيوش الأوروبية تدرك أنها على وشك مواجهة نمط جديد من الحروب، لا يعتمد على طول النفس ولا على كثافة الجنود، بل على السرعة، الصدمة، وشل الخصم قبل أن يفهم ما يحدث. هذا النمط حمل اسماً سيصبح مرادفاً للرعب والانهيار السريع: الحرب الخاطفة. الحرب الخاطفة لم تكن سلاحاً سحرياً ولا اختراعاً مفاجئاً، بل كانت نتيجة تراكم فكري وعسكري داخل المؤسسة الألمانية بعد الهزيمة في الحرب العالمية الأولى. قادة الجيش الألماني خرجوا من تلك الحرب بقناعة واحدة: الخسارة لم تكن بسبب ضعف الجندي، بل بسبب بطء القرار وتقيد الحركة واعتماد جيوش ضخمة بلا مرونة. ومن هنا بدأ التفكير في حرب تحسم قبل أن تتحول إلى استنزاف. جوهر الحرب الخاطفة يقوم على التركيز لا الانتشار. بدل توزيع القوات على جبهات طويلة، يتم حشد الدبابات، المشاة الآليين والطيران في نقطة واحدة، تخترق منها خطوط العدو بسرعة هائلة. الهدف ليس تدمير الجيش المعادي بالكامل، بل شيل قيادته، قطع اتصالاته، وتفكيك قدرته على الرد. عندما يفقد الجيش قيادته، ينهار حتى لو بقيت لديه أعداد كبيرة من الجنود. في أيلول من عام 1939 ظهر هذا المفهوم إلى العلن مع غزو بولندا. خلال أسابيع قليلة انهار الجيش البولندي رغم شجاعته وعدده، ليس لأنه كان أضعف، بل لأنه كان يقاتل بعقلية حرب قديمة. الطائرات الألمانية دمرت مراكز القيادة وخطوط السكك الحديدية، الدبابات اخترقت العمق، والمشاة الآليون تبعوها بلا توقف. لم يمنح الخصم الوقت لإعادة التنظيم، وهذه كانت الضربة القاتلة. العالم راقب ما حدث في بولندا، لكنه لم يستوعب الدرس. فرنسا وبريطانيا اعتقدتا أن ما جرى حالة استثنائية، وأن خطوط الدفاع الثابتة كفيلة بإيقاف أي هجوم. فرنسا بنت ثقتها على خط ماجينو، تحصينات خرسانية هائلة صممت لحرب الأمس لا لحرب الحركة. المشكلة لم تكن في قوة التحصينات، بل في العقلية التي تقف خلفها، عقلية الدفاع الجامد. عندما تحركت القوات الألمانية غرباً، لم تهاجم حيث كان متوقعاً. بدل الاصطدام المباشر، اخترقت غابات الأردن، منطقة اعتبرت غير صالحة لحركة الدبابات.
هذا القرار وحده يلخص فلسفة الحرب الخاطفة: افعل ما لا يتوقعه خصمك. خلال أيام أصبحت القوات الألمانية خلف الخطوط الفرنسية، قطعت الإمدادات وعزلت الوحدات الأمامية. الجيش الفرنسي، أحد أكبر جيوش العالم آنذاك، وجد نفسه مشلولاً بلا قيادة فعالة. سقوط فرنسا لم يكن مجرد هزيمة عسكرية، بل صدمة حضارية. دولة انتصرت في الحرب العالمية الأولى وامتلكت جيشاً ضخماً انهارت في أسابيع. هذا الحدث غير نظرة العالم إلى الحرب، وأثبت أن التكنولوجيا وحدها لا تكفي، وأن طريقة استخدامها أهم من حجمها. الحرب الخاطفة لم تعتمد فقط على الدبابات والطائرات، بل على التنسيق المحكم بين الأسلحة. الطيران لم يكن وسيلة قصف عشوائي، بل أداة دعم مباشر للقوات البرية، يفتح الطريق، يزرع الذعر، ويمنع الخصم من الانتقاط أنفاسه. الاتصال اللاسلكي الذي كان مهملاً لدى جيوش أخرى سمح للقادة الألمان بتعديل الخطط لحظة بلحظة، وهو تفوق نوعي لا كمي. لكن ورغم نجاحها المذهل، حملت الحرب الخاطفة في داخلها نقطة ضعف قاتلة. هذا الأسلوب يفترض نصراً سريعاً. إذا طال أمد الحرب وإذا استعاد الخصم توازنه، تتحول السرعة إلى عبء، وتصبح خطوط الإمداد مكشوفة، ويبدأ الاستنزاف. ما لم يكن يدركه قادة ألمانيا في تلك اللحظة أنهم زرعوا بذور انتصاراتهم السريعة وبذور هزيمتهم المستقبلية في الوقت نفسه. الحرب الخاطفة غيرت قواعد اللعبة وأسقطت دولاً في زمن قياسي، لكنها أيضاً دفعت خصوم ألمانيا للتعلم بسرعة. ما سيأتي لاحقاً لن يكون تكراراً لهذا السيناريو السهل، بل مواجهة أعقد، أطول وأكثر دموية. وهنا تبدأ المرحلة التالية من الحرب، عندما اصطدمت هذه العقلية السريعة بسماء بريطانيا. لم يكن يوم النصر لحظة احتفال عابرة، ولا صورة أخيرة تغلق بها صفحات الحرب العالمية الثانية في أوروبا. ما جرى في تلك الأيام كان انهيار منظومة كاملة بنيت على التوسع، العنف، ووهم التفوق المطلق. الوصول إلى يوم النصر لم يكن طريقاً مستقيماً، بل نتيجة سلسلة طويلة من المعارك، الاستنزاف، والقرارات المصيرية التي جعلت سقوط ألمانيا مسألة وقت لا أكثر. بعد ستالينغراد تغير اتجاه الحرب جذرياً. الجبهة الشرقية لم تعد ساحة تقدم ألماني، بل أصبحت مسرح تراجع مستمر. الجيش الأحمر الذي أعاد تنظيم نفسه على أسس صناعية وبشرية هائلة بدأ يدفع غرباً بثقل لم تعرفه أوروبا من قبل. في المقابل كانت ألمانيا تخوض حرباً على جبهات متعددة، بموارد تتناقص وتحالفات تتفكك، وقيادة تتخذ قراراتها من منطلق سياسي أكثر منه عسكري. في الغرب لم يكن الوضع أفضل. عمليات الحلفاء الجوية دمرت جزءاً كبيراً من البنية الصناعية الألمانية، وفتحت جبهة استنزاف مستمرة. إنزال النورماندي الذي سيذكر لاحقاً كأحد أكبر العمليات البرمائية في التاريخ وضع ألمانيا أمام واقع جديد. الحرب لم تعد تدار من جبهة واحدة، بل من كل الاتجاهات. القدرة على المناورة التي كانت سر الانتصارات الأولى تلاشت تحت ضغط العدد والعتاد. مع تقدم الجيش الأحمر من الشرق، بدأت صورة الحرب تتغير في الوعي الأوروبي. المدن التي سقطت واحدة تلو الأخرى لم تكن تحتل فحسب، بل كانت تكشف حجم الدمار الذي خلفته سنوات الحرب. القتال أصبح أقرب إلى سباق مع الزمن، من يصل إلى برلين أولاً ومن يفرض شروط النهاية السياسية. برلين نفسها تحولت إلى رمز أكثر منها هدفاً عسكرياً. المدينة لم تكن تملك قيمة استراتيجية كبرى مقارنة بما تبقى من قدرات ألمانيا، لكنها كانت تمثل قلب النظام النازي. الدفاع عنها لم يكن منطقياً من حيث الجدوى العسكرية، لكنه كان حتمياً من حيث الدلالة السياسية. لهذا ألقي بالآلاف من الجنود، كثير منهم دون تدريب كاف، في معركة خاسرة سلفاً. القتال داخل برلين كان عنيفاً وفوضوياً.
الشوارع تحولت إلى خطوط مواجهة، المباني إلى قلاع مؤقتة، والمدينة إلى مساحة من الأنقاض. القيادة الألمانية كانت قد فقدت الاتصال بالواقع، الأوامر بالقتال حتى آخر لحظة لم تغير شيئا سوى زيادة الضحايا. في هذه المرحلة لم تعد الحرب تدور حول النصر، بل حول تأجيل الهزيمة. في المقر المحصن تحت الأرض كانت النهاية تكتب بصمت. النظام الذي قدم نفسه بوصفه ألفيا لم يصمد أكثر من سنوات قليلة تحت ضغط الحرب الشاملة. عندما انتهت القيادة النازية، انتهى معها المشروع السياسي والعسكري الذي قاد أوروبا إلى الدمار. الاستسلام لم يكن خيارا تفاوضيا، بل اعترافا بالواقع. يوم النصر في أوروبا لم يكن واحدا في كل مكان. بعض المدن احتفلت بالخلاص، وبعضها استقبل النهاية بصمت ثقيل. الجنود عادوا، الأسرى تحرروا، لكن القارة بأكملها كانت منهكة. الملايين قتلوا، مدن كاملة سويت بالأرض، واقتصادات انهارت. الانتصار لم يأتي بلا ثمن، بل كان ثمنه هائلا إلى درجة أعادت تعريف معنى النصر نفسه. سياسيا لم يكن يوم النصر نهاية الصراع، بل بداية مرحلة جديدة أكثر تعقيدا. القوى المنتصرة خرجت من الحرب وهي تحمل رؤى مختلفة للعالم القادم. التحالف الذي جمعها ضد عدو واحد بدأ يتفكك بسرعة، ليحل محله تنافس أيديولوجي وجيوسياسي سيعرف لاحقا بالحرب الباردة. خطوط النفوذ رسمت، والقرارات التي اتخذت في تلك اللحظة ستؤثر على العالم لعقود. عسكريا أثبتت الحرب أن التفوق لا يقاس بالشجاعة وحدها، بل بالقدرة على التعبئة الشاملة، الصناعة، العلم، الإدارة والإعلام. الجيوش التي فهمت هذا المفهوم انتصرت، وتلك التي تجاهلته سقطت مهما بلغت قوتها في البداية. يوم النصر كان إعلانا رسميا لانتهاء الحرب في أوروبا، لكنه لم يكن نهاية الحرب عالميا. في الشرق كانت المعارك لا تزال مشتعلة، واليابان لم تهزم بعد. العالم احتفل، لكنه لم يلتقط أنفاسه قويلا، فالحرب رغم انتهائها في أوروبا كانت تستعد لتقديم فصل آخر مختلف تماما في شكله ونتائجه. هكذا لم يكن يوم النصر مجرد لحظة انتصار عسكري، بل نقطة تحول تاريخي أنهت عصرا وفتحت بابا لعصر آخر، عصر ستعاد فيه صياغة مفهوم القوة، وستظهر فيه أسئلة أخلاقية وسياسية لم يكن للعالم أن يتجاهلها بعد الآن. ومع انطفاء المدافع في أوروبا توجهت الأنظار إلى جبهة أخرى، حيث كانت ألمانيا تحاول للمرة الأخيرة قلب المعادلة في معركة ستعرف باسم معركة الثغرة.